رجعنا لكم تاني مشاهدينا ونرحب بكم مرة تانية. موضوع فتحناه في أول حلقتنا وهو الشك. هل الشك ممكن يكون حالة بين أزواج أو بين أصدقاء، ولا ممكن يوصل بينا إن هو يبقى قنبلة موقوتة جوه بيوتنا تتبوظ وتدمر كل شيء؟ هل الشك صفة أو طبيعة أو حاجة مكتسبة بمرينا بظروف معينة اكتسبنا الشك بقى في صفاتنا؟ ده هنعرفه النهارده مع دكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية. هيرد علينا وهيرد على تساؤلاتنا، ويا ريت نسمع حكاياتنا برضو عن الشك على الأرقام اللي بتظهر على الشاشة. مرحب بيك يا دكتور أحمد معانا في نص الحلقة. طبعا أنا برجع برحب بيك مرة تانية، أنت منورنا النهارده. تمام، ربنا يخليك يا رب. عايزة أسألك يعني إيه شك؟ كويس. الشك هو مرحلة متوسطة ما بين يعني لو قلنا مثلا واحد عنده معلومة هو عايز يعرف هي صح ولا غلط، فلو مال ناحية الصح ده بنسميه ظن معايا، لكن مش عارف هي صح ولا غلط يبقى اسمه شك. يعني هي كده ولا كده، فمرحلة متساوية ما هوش مايل ناحية أنهي كفة. حلو كده. النقطة المهمة إيه بقى؟ إن أنا مهم جدا الشك يكون موجه تجاه المعلومات مش تجاه الأشخاص. بمعنى لأن في نوع شك إيجابي وفي شك سلبي. أنا النهاردة مثلا واحد ماشي في مكان أول مرة يدخله فلقى مزروعات وورود معينة وهو جعان، هو أنا ينفع أكلها ولا لأ؟ لازم يشك هنا ولا ممكن يموت، فأنا هجرب في أي حيوان جنبي كمعلومة. وبالتالي الشك في المعلومات برضو معظم الناس دلوقتي اللي مخلي حياتهم ملخبطة إن معلومات جاية لهم غلط باسم الدين، خدها من غير ما يشك. طب ما تتأكد، شك في المعلومة اللي جاية لك وروح اتأكد من مصادرك من الكتب السماوية. المشكلة بقى أو الشك السلبي بيحصل إمتى؟ لما أبقى عايز أحكم على الشخص اللي قدامي هو حلو ولا وحش، هو إيجابي ولا سلبي. هنا شك بيعمل مشاكل ولخبطة رهيبة جدا. تمام؟ النقطة المهمة كمان إن الشك حتى الإيجابي له مراحل. طول ما هو لا يؤثر على حياتي العادية يصبح إيجابي، لكن واحد وصل لمرحلة وأنا قفلت ده ولا لأ، فيروح يتأكد وبعد شوية ينسى. طب اتاكد تاني يمكن يكون مفتوح. ده وسواس ده يا دكتور؟ ايوه، هنا بقى بيصل الشك لمرحله عاليه جدا يتحول الى وسواس. وده بيحصل لما يكون رافض ومرعوب من حاجه معينه. في حاجه معينه خايف منها، فكل ما الخوف زاد كل ما الشك المرضي زاد اللي بيسموه الوسواس. وبالتالي يمكن حتى كمان يعني ارجو ان الناس يكونوا واخدين بالهم من الحته دي. كل ما اتعودت تبقى رايق وهادي وريلاكس كل ما الشك اختفى من حياتك. يعني اعلى تمرين واجمل تمرين طبيعي يخلي الشك يختفي انك تحاول ان تبقي نفسك اطول فتره ممكنه رايق. لان الانسان كمان اللي عنده ضغوط او عنده لخبطه جواه ايه اللي بيحصل له؟ بيبدا ينفسها اكتر في شكوك، وبالتالي يبقى عاوز يبحث ويدور ويتاكد وكده. طب دكتور، في اشخاص بيبقى الشك بطبيعتهم، يعني في زي ما انت قلت انه في اشخاص في تصرفات او حاجات صغيره بتخليهم يشكوا او يتورطوا بموضوع الشك، بس في اشخاص بطبيعتهم الشك يعني ماشي معهم من الطفوله وللكبر. بيقولوا انه في ناس بتبقى عندها ضعف بالنشأة، مش حاسه بالامان، عندها نقص بمشاعر الحب، فبتبقى لما بتكبر بتحس بتقدير اقل يعني من الاخرين. طيب. دايما الناس ما بتقدرهاش، فدايما عندها شك بالاخر. طيب حلو، خليني بس هعدل الحته بعد اذنك كده. هو مفيش حد طبيعته شكاكه، كلنا بنتولد طبيعيين جدا، بنكتسب الشك. فهو ممكن يكون اكتسبها من زمان موجوده معاه بقى له فتره، وطالما هي مكتسبه اذا اقدر بمنتهى السهوله اتخلص منها. مصادرها ايه بقى؟ طالما بدا يشك وهو صغير، اذا حد من الاهل كان دايما بيحقق معاه او دايما بيشك فيه، انت عملت كذا، طب لا، طب احلف، طب وريني، وتحقيقات ونخش في التبين. او مثلا يبقى قاعد مع دايما بتدور وراء ابنها الكبير لو عنده اولاد اكبر منه او اخوات اكبر منه يعني، او بتدور وراء جوزها، بتمسك موبايله، اللي هو التجسس يعني. خلي بالكم، الانسان اللي وجه شكه تجاه الاشخاص بيعمل حاجه اصلا محرمه دينيا، اللي هو الاحكام. انا مش دوري احكم، وبالتالي بيشغل نفسه بحاجات مش مطالب بيها في الارض. العباد لرب العباد، انت مالك؟ دورك ان انت تعاملاته انت متقبلها ولا مش متقبلها. اللي بيبدا يشك في الغالب بيبدا يفسر كل المعلومات اللي داخلاله بما يؤكد شكه. يعني مثلا واحده مطمنه واثقه في جوزها، واحده شاكه في جوزها. اللي مطمنه واثقه في جوزها جات له مكالمه فبصت لقيت اسم واحده، اكيد هو مثلا بيعمل شغل، بيعمل حاجه ومطمنه. واحده شاكه في جوزها لقيت واحده بتتكلم، ايوه تلاقي في بينهم حاجه، والاثنين مكالمه واحده ست.
وبالتالي بيبدا الانسان يفسر كل المواضيع بصوره سلبيه. طب حته مهمه تانية، لو هو شكاك، لو واحده واثقه في جوزها هيبقى لما بيتكلم وواحده بتكلمه هيتكلم عادي، هيقول اسمها عادي، صح كده؟ لان عارف ان زوجتي مقدره معايا. لكن لو انا عارف ان زوجتي شكاكه، لو جات لي مكالمه لواحده مش هبقى عايز اعرفها عشان مش عايز اوجع دماغ. فانا اول ما اخفي هتفسر ده بما ياكد شكها، وبالتالي ايوه ده كان بيخبي، يبقى في حاجه وهو اصلا مش عايز مشاكل اصلا معايا، فبرضه سيتم تفسير الموقف بصوره سلبيه ويعمل مشاكل ولخبطه في الحياه الزوجيه. طب الراجل ازاي يتعامل يا دكتور مع الزوجه الشكاكه؟ يعني لو هي فعلا بالمرحله اللي انت بتقول عليها ديت، بس هو برضو بيديها فرصه لده، ان هو فعلا بيعمل حاجات، عامل بقى سكيور معينه على الموبايل بتاعه، سكيور معينه على الاكونت بتاع الفيسبوك بتاعه، ازاي هو يتعامل يعني عشان يطمنها ليه ما توصلش بيها لمرحله الشك المرضيه دي؟ طيب هقول يعني معلومه كده قد تكون غريبه على بعض الناس يعني، ولكن من وجهه نظري ده الحل الحاسم لاي شك. اذا تجاوبت مع الشكاك وطمنته سيزداد شكه. اذا تجاوبت اذا تجاوبت مع الشكاك وطمنته هيبقى كل شويه بقى طمني، طب فين ولازم كل مره اطمنه، سيزداد شكه اكتر وهبرمجه اكتر على كده. الحل الحاسم، بصي توقعي اني بعمل اسوأ حاجه، دي حاجه بيني وبين ربنا، شكرا، احسن الموضوع من الاول. مش دور اي حد يعرف انا بعمل ايه، لا انا اعرف بتعمل ايه ولا هي تعرف انا بعمل ايه، عشان نريح نفسنا. اعزل الموضوع وخلي كل علاقاتي بيني وبين ربي معايا. ليه بقى؟ لان طول ما انا يعني مثلا في بعض الرجال او النساء، والله انا ابو فلان، طب بص، يعني انا اذكر مره ساعات بيجي لي حالات تقول لي جوزي بيقول لي لازم دلوقتي افتحي الموبايل وصوري لي انت فين. او تعملي او زوجها تقول له طب بص افتح لي الموبايل دلوقتي فيديو اشوف انت فين. بيحصل من الاثنين على فكره معايا، سواء راجل او ست. اللي بيتجاوب دخل اسير للابد في الحاله دي. خلاص. طب حلو هاي النقطة اللي فتحتها دكتور، نحن حابين أصلا أنا بشكل شخصي يعني ندخل أكثر بموضوع العلاقات والشركاء، والمرة الماضية كنا عم نحكي عن علاقة الحب التعلق، وهالمرة ممكن نحكي أكثر عن علاقة الحب الشك، وهل بيتوجدوا مع بعض. أيوة. بس حناخد تليفون معنا جنى. ألو يا جنى. الو مساء الخير. مساء النور. ازيكم عاملين ايه؟ تمام، شو أخبارك؟ الحمد لله تمام. اتفضلي، عندك سؤال للدكتور؟ لو اتفضلي. بالنسبه للشك بين صحابي، يعني انا وصحابي ممكن مثلا اتنين قاعدين يبقى شاكين نص حد بنتكلم مع بعض، فده برضو مش قصدي معنى الشك بمعنى يعني قصدنا نشك في بعض، بس يبقى في برضو شك ما بيننا مين صح. طب جانا هسألك سؤال، الشك اللي بين اصحابك ده، بينك وبين اصحابك، بتشكي ان هم بيعملوا حاجه وحشه ضدك، ولا بتشكي ان المعلومه اللي قالوها صح ولا غلط؟ ان هم بيقولوا صح وغلط، وكمان ممكن احس ان هم بينافقوني، ممكن ما يكونوش هم كده بس انا بحس كده. لا طب يبقى انت كده شاكه فيهم ان هم بينافقوكي. لان ممكن يكون صاحبي بيقول لي معلومه، على فكره لو انت مثلا عاوز الحبوب تروح حط بصله واعمل كذا، انا هشك في معلومه، ده طبيعي. لكن حد بيقول لي ما شاء الله وانت النهارده زي الفل، وانا شكيت انه بينافقني، ده شاكك فيه مش شاكك في المعلومه. حلو كده؟ هجاوبك حاضر. ميرسي يا جنى على الاتصال. بتهيألي يا دكتور ده عدم ثقة في الطرف الآخر؟ هو خليني أقول حتة برضو يعني جانا مش قصدي أنت خالص، ولكن أي إنسان بيشك في الآخرين هو فاقد الثقة في نفسه للأسف، فدايما عاوز يثبت إن الآخر يعني هو فاقد أصلا الثقة في نفسه في اللي حواليه في كل حاجة، وبالتالي بيكون عاوز يتأكد ويدور هل هو فعلا بيحبني ولا لأ، هل هو فعلا يحب لي الخير ولا لا، هل هو عايز يضرني ولا لا. طيب انا هسأل سؤال مهم، انا النهارده واحد واثق في نفسه، واحد مش واثق في نفسه. الواثق في نفسه لقى واحد داخل بيقول له الله انت النهارده زي الفل وكويس، هيعمل ايه؟ لو هو بيقول كلام بجد شكرا، مش بجد سمعت كلام حلو، مش مهم عندي هو صح ولا غلط، مش فارق معايا، انا مقيم نفسي وواثق في نفسي، حتى لو شايفني وحش مش فارق معايا، لن يؤثر فيها شيء، فانا مش هكون مهتم قوي اعرف هو تقييمه ايه. الغير واثق في نفسه يهمه جدا هو بجد ولا بينافق، فانا عايز اعرف عشان انا بقيم نفسي من تقدير الاخرين. فابقى اسير برضو ان عايز اتاكد طب بجد وبيحصل له حاجه بقى مشكله، انه لو سمع 10 بيقولوا كلام حلو
وحد تاني قال كلام وحش، اوبا يبقى كلهم غلطانين. انا في حاجه غلط. طبعا. طب ايه رايك يا دكتور بالشخص اللي بيحب وفي نفس الوقت بيشك وبيغير؟ كل المواصفات دي فيه الثلاثي المدمر بجد يعني انا بشوف في حاجات، يعني في مثلا انا عندي صديقه بتمر بالازمه دي. طيب خليني اعدلها برضه. لا زي ما قلنا الحلقه اللي فاتت، الحب لا يمكن ان ياتي معاه شيء سلبي، الحب الحقيقي بيعيش يا حبيبي. حلوه دي، لازم نحفظها. الحب أيوة الحقيقي الحب الحقيقي بيعيش يا حبيبي. لكن اللي بيعمل غيره شديده قوي وشك، ده التعلق. ممكن الحب على فكره يعمل غيره، على فكره الغيره حاجه ايجابيه مش سلبيه. السلوك اللي بيطلع مع الغيره هو اللي قد يكون سلبي او ايجابي. معايا الغيره شعور طبيعي جدا، لو ما كانش فينا هنكون جمادات. طب دكتور، لو الراجل بيغار من مراته؟ هو بيغار منها ولا عليها؟ بيغار منها. طيب بصوا بقى سريعا كده على الغيره. الغيره لها محورين، بغير من على، يعني محور على اليمين من وعلى الشمال على، تمام؟ فلو انا بغير من مراتي يبقى على حاجه تانية. هدور بغير منها على ايه؟ على مثلا شكلي قدام الناس كويس، على نفسي، بتكلم كويس، على قدرتي على التكلم، على النجاح. لا معايا؟ يعني لدرجه انه مثلا بيغير انه اخواته هو بيحبوها هي اكتر. يبقى حلو، يبقى هو بيغير من مراته على تقدير الاخوات. طب دي حاجه حلوه. خلاص كده. اللي انا اقصده ايه بقى؟ ده سلوك طبيعي جدا. انا لقيت اخواتي بيحبوا اختي اكتر مني، الغيره حلو هتطلع، اوجهها اتجاه انا بغير على، فابدا اعمل حاجات ايجابيه علشان انا كمان يحبوني. فانا بدات احولها واخلي الغيره طاقه تتوجه ايجابي. لما طاقه الغيره تتوجه على من، الدنيا بتبوظ. اوكي. امنعها بقى، خليها ما تقابلهمش، ما اعرفش ايه. هنا بيبقى السلوك السلبي، وبالتالي الدنيا بتلخبط جدا وبيعمل تاثيرات سلبيه على الحياه. حلو. طيب يا دكتور هناخد اتصال ونرجع نكمل موضوعنا. ناخد معانا اتصال. ساره. الو الو ساره، انت فين يا ساره؟ الو سامعيني؟ ايوه يا تمام. ساره معاكي، اتفضلي يا ساره، الدكتور معاكي. دكتور انا عايزه اسال حضرتك حاجه. اتفضلي. دلوقتي عندي انا مش سامعك يا ساره. ساره ممكن توضحي بس شوي؟ هوس شك في جوزي. عندك هوس الستر. شك في جوزك. اوكي. سمعت صح كده؟ ايه صح كده. بس رغم ان انا ما بلاقيش اي حاجه، يعني بشك فيه كتير جدا في افعال معينه ممكن يعملها، بس لما باجي اتاكد منها بحس ان هي مش موجوده او ايوه. مفيش حاجة هسالك أصلاً. سؤال بالله عليكي. كل مره شكيتي ودورتي لغايه لما اتاكدتي، ما انت اتاكدتي اهو، الشك طلع تاني ليه؟ بعمل ايه؟ الشك طلع تاني ليه؟ هقول لحضرتك ايه، لان انا زمان جدا كان في واقعه ليه خلاص هي ثبتت لي ان هو لا، يعني طول حياتي افضل اشك فيه. طيب يا ساره اسمحي لي اخنقك. واقعه سلبيه قضيت على حصلت. المستقبل وخلاص. وكل المرات اللي جربتي فيها ما فيش حاجه، نسيتي دول ومسكتي في دي. على فكره الشك مشكله، وهتفضلي تدوري سنه 2 3 كله بيطلع نتائج ايجابيه لغايه ما مره تمسكي واحده ايوه يبقى هي دي وتنسي الباقي. دي مشكله الشك. فهمتي اقصد ايه؟ اللي انا اقصده ايه؟ خلاص انا هجاوبك عشان ما تفضليش على الخط. هي فعلا الشك مشكلته كده، ان الانسان اللي بيسمح للشك يحركه تجاه الاشخاص. يعني انا خليني اخبطها خبطه دينيه توجع شويه، كانه ساب اختباره مع ربنا واللي عايز يعمله في الارض والنفع للناس والكلام ده، وكرس نفسه لانه مسؤول عن الشخص ده، وان هو اللي هيتحاسب عنه، وان هو اللي هيحاسبه اقصد، وكانه اله. فهتلاقيه بقى عاوز يكتسب خصائص الاله. انا عايز اعرف هو فين دلوقتي، ايه تبقى شايفه، يا ترى مع مين؟ مش شغلك. بس في ناس كتير فهيتعب. طبعا. في ناس كتير عشان كده اكتر اهل الارض تعبانين هم اللي بيتألوا على الله. يعني ايه؟ بياخد دور الاله. انت مالك؟ وبالتالي هيحاسب الناس انا يعني. ايوه. يمكن انا نقطه مهمه قوي، انا زوج وزوجه، انا المهم عندي انه يعاملني كويس، يحترمني، يقدرني، يديني حقوقي وانا اديله حقوقه. هو بيعمل ايه بقى دي بينه وبين ربنا، انا مالي، دخلت نفسي فيها ليه؟ هنا يبدا لخبطه ومشاكل كتير. يعني حتى خليني اجيب الاكستريم السلبي، لان برضو الاعلام ملخبطه. نفترض يا ستي ان هو بقى على علاقه مع واحده تانية، علاقه مش سويه، خلاص كده. الاعلام سماها بيخونك. لا، هو بيخون ربنا، انت مالكيش دعوه خالص. انت ربنا بيقول لك عايزه تكملي كان بها، مش عايزه بمنتهى الروقان سيبيه. تتجنني وتتضايقي ليه؟ تتعبي نفسك ليه؟ هو بيعمل لخبطه وانت تتعبي ليه؟
بس هي تعبانه عشان هي شكت، هي لو متاكده هتمشي. لا هو بالعكس، الشك ده هو عشان مش لما عارفه لا لما تتاكدت خلاص وتاكدت ان هو بيعمل علاقه غير سويه او غير شرعيه مع واحده تانية، بتبدا تصدر عليه احكام الخاين القاسي اللي ما اعرفش مين. الخطوره بقى ان ربنا قال لنا ان الحكم الا لله. كل حكم هتطلعه عليه هتتألم وتتعذب بيه. انت مالك؟ الهك بيقول لك بمنتهى الهدوء كده، هو بيعمل ذنب، ده ذنب بينه وبين ربنا، تعرفي تكملي وتتقبليه، ممكن ترجعوا احسن 1000 مره. صح يا دكتور، ما زي ما تعرفيش قلت تقبلي دلوقتي. بمنتهى الروقان، شكرا مش هينفع نكمل وانت رايقه. حلو، زي ما قلت دلوقتي يعني سيبيه بروقان. يعني انا مثلا بتمر عليا حالات ستات عاقله جدا، انه مثلا اوكي شكت، ده حقها طبيعي، بس فضلت ورا الموضوع لحد ما اتاكدت من غير ولا عملت ولا حاجه، وجت قالت له انت عملت 1 2 3، يعني كان معاها دليل وكده فعلا يعني مظبوط، وقالت له كل واحد يروح على حاله. فبعتقد انه ده الحل كويس برايك. هي فانا عشان كده بقول ايه بقى، يمكن في الحاله دي انا بحب ان انا لا الجا للحل الانهاء مره واحده الا لما يقعد مع حد متخصص. ليه؟ لان انا كمتخصص في علم النفس ساعات بيجي لي رجاله بيقول لي بص انا بحب مراتي جدا وعايز احافظ على البيت واحنا عندنا اولاد، بس ما بعرفش امسك نفسي مع الستات. اقول لي اعمل ايه؟ فده بيبقى عنده الفرصه، هو مقر ومعترف انه غلطان ومش عارف يعمل ايه. هي بالظبط زي اي ذنب، حتى ساعات بقول للزوجات كده، بقول لك ايه، تعالي هنا، انت عندك ذنب بتعمليه زي ما انا عندي ذنب بعمله، كلنا عندنا ذنوب ربنا سترها. الذنب بتاعه جه هنا، ما توقفيلوش عليها بقى. الذنب بتاعه جه هنا زي ما انت عندك ذنب برضه، ما ينفعش هو يعرفه. ما نقفش بعض على الواحده، وبالتالي تعالى نساعد بعض نبقى احسن. في الغالب بيحصل لما بيتقبلوا مع بعض بيرجعوا، لان الرقي والاحترام والاخلاق وان انا اكون مخلص ده بيمتع اكتر 1000 مره من العكعكه. بس انا معلش، بس بيكون مش عارف يعملها، مش عارف زي مش عارف يوقف سجاير بالظبط. سوري يا دكتور، في مره متصله اتصلت تتذكر وقالت في انواع شك صعب انه الواحد يتعايش معها، يعني كانت شك انه زوجها على علاقه بحدا من العائله من عائلتها يعني. فهي دايما بوش هي القصه وهي عندها شك مدمر لدرجه انها قاعده تبكي على التليفون وهي مش عارفه تتاكد يعني. وحتى انا حابه ادخل على سؤال انه اللي بيشك لهي المرحله هو كيف يتصرف مع حاله. ما هي دي نقطه مهمه قوي. هو كده الشك بدا يزيد لغايه ما وصل للمرحله دي. انا هسال نفسي سؤال، انا لسه ما عرفتش، هتعب نفسي ليه لغايه ما اعرف؟ ما انا هفضل كاني ما اعرفش لغايه ما اتاكد. يعني انا مثلا دلوقتي شكيت ان انا زوج ولا زوجه، شكيت ان الطرف الاخر على علاقه بحد من العيله، حد من اصحابي. قدامي حلين، افضل في عذاب وقلق ورعب لغايه ما اتاكد، يجي بعد سنه بقى، بعد شهر، بعد يوم، الله اعلم، فانا سلمت مفاتيحي للدليل وهفضل عايش في عذاب وهنسى حياتي وانسى دنيتي وانسى كل شغلي لو بشتغل، او انسى دراستي لو بدرس لغايه ما اتاكد، او انا لسه ما اعرفش. فانا مش ماليش ولا كاني جات اي فكره في دماغي، انا هتعامل عادي خالص الى ان يظهر دليل مادي. يا رب لو في حاجه عرفني، مش هدور. اهم حاجه الدعاء يا دكتور. ايوه يا رب لو في حاجه عرفني. في حته مهمه كمان، هتركزوا هتلاقوا كل وسائل التاكد ربنا نهي عنها. تجسس حرام، تصنت حرام، مش شغلك. يعني نسلم امرنا لربنا يا دكتور. ايوه لان مش طب دورك. ناخد اتصال يا دكتور ونكمل كلامنا. ايمان، الو. مساء الخير. مساء النور، ازيك يا ايمان؟ الحمد لله تمام. الحمد لله يا حبيبتي. حابه تقولي حاجه للدكتور؟ اتفضلي، هو سامعك. الدكتور ايمان اهلا بيكي. حد رائع جدا، وانا ربنا يخليك. بحب المقالات بتاعته وبحب كل حاجه فيه. انا هدخل في الموضوع على طول باختصار. انا برضو متزوجه من 7 شهور. من 7 شهور متزوجه؟ يعني من تاني شهر بس. بدات ابعد الشك دوت لحد ما اتاكد واتيقن. اولا اكتشفت ان هو كذاب جدا، بيكذب في كل حاجه. تاكدت كمان، كان عندي احساس اسالك سؤال بس، يعني انا واثق انك هتجاوبيني بصراحه. انا ما اعرفكيش، بس انت برضو بتكذبي وهو بيكذب. ما نقفش بعض على واحده، بنكذب ساعات، بنكذب في حياتنا. متفاوته يا دكتور، يعني ما في صح ولا غلط؟ هسالك سؤال، اللي بيكذب ليه؟ مش بيبقى عشان يمنع نفسه من مشكله هتحصل؟ تمام. يعني قد يكون بيكذب عليك عشان بيحبك مش عايزك تبعدي، صح ولا غلط؟ ده فعلا جزء من الحقيقه. طيب فاللي انا اقصده بقى ما نوقفش لبعض على الواحده بقى. انت برضو لو مثلا حصل مشكله وعارفه انه هيعمل مشكله كبيره عليها، هتضطري تكذبي عشان ما يحصلش مشكله. ليه اقول بيكذب؟ يعني يعني حاجه عكس الحقيقه خالص، بيقلب الحقيقه في كل حاجه. طيب تمام. اكتشفت بعد كده ده حقيقه يعني. هقول لك حاجه مهمه قوي. انت بتحبيه ولا لا؟
ايمان سامعاني؟ بحبه في الله. في الله. حلو قوي يا واد انت يا عجبتني دي، رايق. بحبه في الله. طالما تحبيه في الله سيبيه لله بقى. طيب سيبيه المشكله اسالك سؤال تاني. انت قلتي لي بحبه، هو بيعاملك ازاي؟ بيعاملك بما يرضي الله ولا لا؟ بجد بيخاف على زعلي وما بيحبش يزعلني خالص. ايوه ما بيحبش يزعلك، عشان كده كذبه هيبقى كتير. خلي بالك بقى، طالما ما بيحبش يزعلك اذا انا هفهم كمتخصص، اسمعيني دقيقه واحده بس، انك بتزعلي كتير، تتقمصي كتير. فهو بقى مش عايز كده، فهيكذب كتير برضه. تمام. لان لا انت النهارده قال لك هكلمك بعد 5 دقائق وانشغل ونسي، فلاقيكي اوبا انا نسيت، هي بترد بيا، هيقوم يكذب عشان ما يزعليش. تمام. صح؟ اللي انا اقصده ايه؟ ده معناه انه بيحبك هو كمان. فوتي الحاجات التانية عشان تبقوا مستمتعين مع بعض، لان في حته مهمه لما يكون بيحبك وانت بتحبيه وكل شويه في زعل وقمصه ده بيخنقه. فهتلاقيه اي حد من بره بدا يغريه، هو اصلا مخنوق، هيقوم منجرف لوحده. لكن لما يكون مستمتع ورايق والبيت رايق هيبقى شبعان، وبالتالي حتى لما يكون في حاجات مغريات بره خلاص انا شبعان. بالمناسبه لو اكلتي واحد فول وقعد ياكل فول لغايه ما شبع ونزل لقى اجمل اكله في الدنيا، هو شبعان. صح؟ تمام. ربنا يوفقك يا رب. نحكي على الاتصال. نشكرك يا إيمان على انا الاتصال. حسيت ربنا غيرت يوفقك يا رايها. ربنا يا رب يجعل حياتك تليفون جنه تاني وأنا ويقر عينك بيه ويقر عينه بيك يا رب. هقول لكم نكته عاديه بعد شويه. طيب معنا تليفون تاني، معنا ساره. الو، ايوه لو سمحتي ممكن اكلم دكتور؟ اتفضلي دكتور معك. اتفضلي يا ساره. بس انا بره موضوع الحلقه، انا ممكن ليه حاجة بره؟ انا كنت بشتكي من سنتين من بانيك اتاك، وتعالجت عند دكتور نفساني بس برضو مفيش نتيجه، وجيت عند حضرتك حتى اخدت سكين مخاوف. حلو. استريحت عليه نوعا ما وانا بسمعه. بس وانت بتسمعي بس رجعت طبقتي ولا ما طبقتيش؟ لا حاولت طبقت طبعا، بس برضو الحاله تقريبا اقوى مني. ولحد دلوقتي الحاجه اقوى منك؟ ادويه اقوى من ان انا اتعامل مع مجرد ان انا اسمع حاجه، يعني الموضوع طلع من انسي، يعني لحد دلوقتي باخد ادويه. لا طب مش عامله اي حاجه. ساره اسمعيني لو سمحتي. هو انا بس هقف لان دي مهمه قوي. اكبر مني وطلع من ايدي، هم دول اول سببين في العقل هيخلوهم اكبر منك. مفيش حاجه في الدنيا اكبر مني. حلو كده؟ ولو طالما سمعتي اسطوانه المخاوف، انا كنت مركز في المخاوف تحديدا، ولو تفتكري ان انا قلت ان الخوف بيطلع لما انا ما كنتش حاطط النهايه الاخيره للفكره اللي انا خايف منها، اللي انا رافضها. صح كده؟ والتمرين الرئيسي في الاسطوانه ان انا بتخيل اسوأ حاجه وبتدرب ان انا اعملها، سواء بالاي اف تي او بالتحييد. صح ولا غلط؟ مظبوط. لما عملتي كده اثناء الاسطوانه مش حسيتي براحه؟ طبعا. طيب انتبهي بقى، الراحه دي راحه مؤقته لانك بتعمليها في الوعي. لما تقعدي كل يوم تعملي كده بقى، الراحه هتقعد تزيد تزيد تزيد. بعد اسبوعين بالظبط او 3 من التطبيق كل يوم على الاقل مرتين 3، العقل هيسجل ان خلاص مش مشكله، هيتحول بجد بقى ان انا ما عادش حاجه بتخوفني. لكن سمعتها وبقيت مرتاح وقلت الله حلوه وبعد كده سبت نفسي، هترجع تاني. فهمتي قصدي؟ قصد حضرتك اني اسمعها باستمرار؟ مش اسمعيها يا حبيبتي، تطبقي التدريب. انت خلاص الاسطوانه فيها معلومات تدريبات. التمرين الرئيسي بتاع الكورس لو تفتكري تقريبا كنت مطلع واحده وطبقت معايا. اعملي التمرين ده، ان انا بشوف اكبر فكره انا خايف منها ايه، واشوف اسوأ حاجه فيها ايه، واقول عادي حتى لو حصل مش مشكله، كده كده هعرف اتاقلم. انا عندي مشكله تتنسف اصلا من الدماغ. مش عارفه خايفه من ايه. طيب ما انا شارحهم يا ساره في الاسطوانه انواع الخوف كلهم يا ساره. معلش مش هسمعها لك معلش يا كلها يا ساره، ساره. هنعمل حلقه طيب ممكن حاضر، ممكن خاصة نعمل حلقه عن الخوف. طيب بصي يا موضوع ساره، مهم. معلش اسمعيها تاني بروقان، لاني محدد كل انواع الخوف. اللي خايف، اللي مش عارف هو خايف من ايه، نوع كده في الاسطوانه اسمه الخوف من المجهول. حلو كده؟ معناه انه مش محدد اصلا اهداف ومش عارف هو رايح فين، الخوف من المستقبل. واسمعيها تاني الحته دي في الاسطوانه بقوه. طيب هناخد اتصال تاني، معانا نهى. الو الو الو. ازيك يا نهى؟ الحمد لله. اتفضلي يا نهى، الدكتور معاك. لو سمحت ممكن اكلم الدكتور احمد؟ اتفضلي يا نهى. اتفضلي معاك. الحمد لله. لو سمحت يا دكتور، انا كنت سمعت حلقه لحضرتك قبل كده عن مواصفات يعني شريك احلامي وكده، فعملت شريك ورقه. احلامك ولا شريك حياتك؟ شريك حياتي. اصل شريك احلامي ممكن يكون شريك في الشركه. ما الشركه حلم. اتفضلي. فعملت ورقه وكده وكتبت فيها المواصفات اللي كان نفسي فيها، ولما تقدم لي واحد
لما تقدم لي واحد وكده حسيت انه معظم المواصفات فيه ووافقت وكده، واحنا بقالنا سنه مخطوبين. اكمل لك الاول دي واحده، اكمل لك. اتفضل. وبعد فتره لقيتي فيه مواصفات اللي بتكرهيها. بالظبط كده. هقول لك حاضر، مع اني نبهت كذا مره على الموضوع ده. حاضر. هقول لك حاضر. طيب قالت اسمها ايه؟ ما خدتش بالي. طيب لو سمحتي يا دكتور معلش. قولي يا نهى. هتفضلي. انا بس عاوزه، يعني انا دلوقتي خلاص خدت قرار وقلت لاهلي ان انا هفسخ الخطوبه وكده. ليه؟ ليه ايه؟ لا الصفات السلبيه دي ما ينفعش تأقلمي معاها خالص؟ لا هو بخيل جدا وانا كنت بستحمله من الاول، وكانت ماما واخده بالها وكده، بس انا كنت يعني يعني طيب كنت بكبر طب وكنت اسمعيني بعدي كده، وكده. مخطوبه بقالك 7 شهور قلتي صح كده؟ بقالي سنه وشهر. سنه وشهر. طيب سنه وشهر تصبري معايا اسبوعين، هديكي حاجه تعمليها وبعد اسبوعين تاخدي قرارك. هقول لك حاجه تعمليها دلوقتي. اوكي؟ انا مش عاوزه اكمل خالص. انت براحتك، ممكن تختاري الموضوع ينتهي دلوقتي او تعملي التدريب ده اسبوعين وتاخدي القرار بعد اسبوعين. خلاص براحتك. اوكي ده. اوكي؟ طيب ممكن يبقى حلو ان احنا ندي فرصه لنفسنا شويه. وهقول لا في وهقول أخذ ليه القرار. نصيحه مني يا نهى، مش عارف خدتي معايا كورسات قبل كده ولا لا. احنا قلنا كذا مره ان انا دايما بجذب الافكار اللي انا رافضها لحياتي واللي انا مستمتع بيه وعايشه. يعني لو انا مستمتع بحاجه وبحبها ورايق معاها هجذبها لحياتي، لو متعلق بيها هجذب عكسها لحياتي، رافضها هجذبها لحياتي. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي وانا بحط مواصفات شريك الحياه مهم قوي، هتلاقي اللي انت حطاه هو اللي شدتيه لان كنت حلو وعملتي معاه التمرين، ولكن جواكي بقى في رفض كبير للبخل. الله اعلم، قد يكون حد من العيله بخيل او سمعتي من صديقاتك ان الناس كانوا بخله فانت من جوه كنت رافضاه. فاللي حصل ان عقلك مطلع طاقتين، طاقه المعايير الايجابيه اللي حطيتيها دي وطاقه بخل، راح جاي لك الشخص بالاثنين. النقطه المهمه انك لو قفلتش، لو انت فركشتي الخطوبه دلوقتي خلاص كده وبداتي تدوري على حد تاني او مستنيه حد تاني، هيجي لك برضه حد كده. الصح ايه؟ ان انا انسف تعلقي او رفضي للبخل الاول. ازاي؟ هغمض عيني واتخيل نفسي عايشه مع شخص بخيل جدا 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 لغايه ما اموت، مش فارق معايا، انا محايده. يوم ما تبقي مش فارق معاكي بجد ساعتها فكري وخدي القرار. ليه بقى؟ لان في الغالب الشخص اللي انت رافضه بخله لو شفته بيتعامل مع حد من اللي هو بيحبهم وما بيحبوه هتلاقيه بيعاملهم بكرم. اللي شايفه كريم هيعامله بكرم، واللي شايفه بخيل هيعامله ببخل. دايما كده لما يجي لي حد بيقول لي انا جوزي بخيل، اقول لها طب بصي، انت الوحيده اللي شايفاه بخيل؟ انسي عيلتك بقى لان كله واخد من تفكيرك. ولا كل اللي بيعاملهم ببخل؟ تقولي لا ده بيعامل فلان، ده بيعامل الولد اللي شغال معايا بيديله اكتر مني. تعرفي ان الولد شايفه كريم، هو نفس الشخص اهو، كلنا فينا السلبيات والايجابيات. انتبهوا كده، الشخص بيتعامل معايا باللي انا شايفه عليه. وبالتالي لو انت نسفتي التعلق الرفض البخل ده احتماليه كبيره انه يتحسن. وبالتالي حلو طالما في صفات حلوه انت عايشاها وبقالكوا سنه وشهر تقريبا زي ما قلتي، فاكيد في حاجات حلوه بينكم. انسفي الرفض الاول، ممكن تفكيرك يتغير وبعد كده خدي القرار في الاخر ان شاء الله. حلو جدا يا دكتور. ناخد بس معانا اتصال تاني. شيماء. الو. ايوه ازيك يا شيماء؟ ازي حضرتك؟ ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي يا حبيبتي، هو يا أهلاً سامعك. بيكي. اتفضلي يا شيماء. من فضلك انا كنت عايزه استشير حضرتك بس في حاجه. اتفضلي. انا دلوقتي جوزي المفروض ان انا يعني انا بقالي 3 سنين متجوزه. اوكي 3 سنين متجوزه. ايوه. والمفروض ان احنا يعني كويسين جدا مع بعض، بس من كل وقت للتاني بلاقيه لا بيكلم معلش حد. انا اسف، المفروض ولا الواقع ان انتوا كويسين مع بعض؟ يعني الواقع سوري ان احنا كويسين جدا مع بعض ومفيش اي حاجه. تمام. بس من كل وقت للتاني بلاقيه بيكلم حد. يعني تمام. بطريقه مستمره. وعايزه اقول لحضرتك يعني ايه، احنا متفاهمين وان البيت مستقر قوي، بس هي دي النقطه اللي انا مش عارفه اعالجها. طيب المفروض دلوقتي ان احنا يعني ايه على شبه انفصال. طيب اسالك سؤال مهم. اتفضل. جوزك لما مثلا يخرج ويقعد فتره طويله بره بتبقي مهتمه انه يتصل بيكي ويكلمك او يبعت لك كلمه طبعا حلوة؟ بتصل بيه في كل وقت حبيبه قلبي وبكلمه دايما. انا بس كنت عايز اوقعك في الجمله دي. هقول لك حاضر. اتفضل. طيب بصي بقى، اولا احنا شرحنا التعلق، يمكن ان شاء الله الرحمن هعمل فيها فايل كامل على النت هنزله هديه للناس باذن الرحمن، هيبقى ساعه كامله عشان يبقى بالتفصيل يعني ايه التعلق. اي انسان متعلق بحد يا شيماء بيبقى بيشحن منه طاقه.
مش بيديله، بياخد منه. عشان كده بتبقي انت عايزه تكلميه عشان تشحني منه. خلاص كده يوم اوتوماتيك لما يكون معاكي هو بيحس انه مش مرتاح، في حاجه بتتسحب منه، انت مبسوطه جدا وهو مش فاهم فيه ايه، فيبدا يحس بالنفور لا ارادي. فتلاقيه لو يعني نادر لما يقول لك تعالي هاخدك في حضني مثلا او اقول لك كلمه حلوه، لانه عايز يكلمك عشان ما تزعليش مثلا. حلو كده. اللي بيحصل ايه بقى؟ هتلاقي الشخص ده لو واحده بتكلمه ومتعلقه بيه وبتزن عليه بيبعدها، لكن لو واحده شحنه مش فارقه معاها وهي بتكلمه ما بيردش، ركزي معايا كده، راحت قايله له يا واد يا تقيل. معايا مش متعلقه، بعد شويه ما ردش، ايوه كده تقلك زي العسل. بتعمل فجأة كده فعلا يا دكتور؟ هو في ايه؟ بيعملوا كده على فكره. هو في ايه؟ ستات تعمل كده؟ مين دي؟ في بنات بيعملوا كده على فكره. معايا؟ ما بقول لك ساعات بيقابلني شباب عاوز يوقف، اقول له طب بيحكي لي اللي بيحصل، طب اعرف منهم بقى اللي بيحصل. انا بدي امثله. اللي انا اقصده ايه بقى؟ تخيلي بقى لو هي قالت طب انا هوقعه وهخليه يكلمني، هتوقف له على الواحده ما بيكلمهاش ولا هتسيبه براحته؟ هتسيبه براحته. سيبه براحته طبعا. هتعرف توقعه ساعتها. طب انا يعني انا تعبت، انا مش عارفه اعمل ايه. شيماء دي واحده. اللي انا اقصده ايه؟ ان انا الزوجه والزوج اولى كل واحد فيهم يعمل كده للتاني. يعني انا كزوج ابقى نيتي ان اخلي زوجتي مستمتعه معايا وانا عايز اوقعها تبقى سعيده، والزوجه برضو طب انا هوقعه، فمش هقعد اقف على الواحده بقى، انا هخليه يبقى مبسوط معايا. والانبساط راحه نفسيه مش شكل ولا لبس. يعني ساعات برضو بتيجي بعض الزوجات تقول لي ايه ده انا عملت له ولبست له وجبت له، اقول لها والله ما كده، ده ممكن يكون اللي بيكلمها دي اوحش منك يا ستي. ايوه بس هي مشبعه لانها انثى. خلي بالك الالحاح مش انوثه. الانوثه ثقه، هو اللي يجيلك مش انا اللي اقول له كلمني. وبالتالي الانثى الراكزه هي اللي هتشده اكتر، مش الجمال. فهمتي اقصد ايه؟ اوكي شيماء ولا مش اوكي؟ عايز اسالك سؤال، يعني كتر التعلق بالراجل ده ممكن بيطفشه من الست ومن البيت؟ طبعا. الام المتعلقه بابنها بتلاقيه لما تيجي تحضنه يزقها، بيقعد يبعد كده لانه هو حاسس ان في حاجه بتتسحب. ولما بيكبر تبقى اخر، يعني هاتوا الامهات المتعلقه باولادهم قوي، وابني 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 وابني، هتلاقي ابنها اول ما يبقى مراهق بقى قرفان منها وبيكسر كلامها وبيزعق وممكن يشتم. معايا هو ده كله نتيجه الطاقه اللي اتسحبت وهو مش واخد باله. وبتضر الامهات المتعلقه باولادها، حتى مش حتى الزوج، اولادهم بيتعبوا كتير لما بتسحب طاقتهم، وبالتالي بيمرضوا اكتر طبعا. والله. طب عايزين نرجع يعني اعمل ايه طيب؟ ان انا ابقى محايد، انا واخده بحضني اشحنه، فانا هستمتع وهو يستمتع. مش هطفشه، مش انا متعلق بيه حبيبي تعالى حبيبي حبيبي، واخده في حضني كده واضمه قوي. طبعا حبيبي اوكي، بس انا اكون بسحب منه. لا انا وانا بحضن اكون بشحنه. انا عايز اديله واحسه بالامان واحسه بالامومه كده، انا بشحنه مش باخد والله. منه. انا هروح للبيت اديه الشحن كله. ايوه. طيب انت قصدك ان انا بدي اوردر لنفسي العلاقه بيني وبين الشخص؟ هو الموضوع عقلي بحت. هو بيقول الستات عندهم يعني رغبه او استعداد للشك اكثر من الرجال. بس معنا اتصال من السيد عبده. الو يا عبده. كنت عايزه اسالك سؤال دكتور بالنسبه للشك. انا لازم اتكلم في الحته دي مهمه قوي. انا كنت عايزه افتح خليني اقول لكم معلومه مهمه قوي. في فرق بين الذكور والاناث والرجال والنساء. الذكور والاناث ده جنس، ما ينفعش حد يقول لي الذكور اكثر شكا من الاناث ولا العكس، لان ده مخلوق ربنا خلقه. حلو. ولكن في سمات شخصيه رجال وفي سمات شخصيه نساء. في ذكور سماتهم نساء، ده يشك. يعني الشك طبيعه مؤنثه، طبيعه نسائيه مش انثويه. دي صفات زي ما اتفقنا، دي سمات. يعني هدي مثال بسيط. الصفه الرجوليه معناها هو قائد معايا وهو اللي بيقود، والصفه النسائيه هو المقاد. عشان كده حتى في القران الرجال مش الذكور، الرجال قوامون على النساء، مش الذكور قوامون على النساء على الاناث. يعني ايه؟ يعني اللي ماسك صفه القياده هو اللي هيمشي. وبالتالي انا النهارده كزوج وزوجه في البيت، انا الرجل معايا في مثلا المصاريف والدخل، وهي الرجل في لبس ولادي واكلهم. وبالتالي لما انا رايح اشتري اكل في السوبر ماركت، هي اللي هتمشيني، هي بقت قوامه. اجيب ايه يا حبيبتي؟ اعمل ايه؟ اعمل، لان هي في الصفه دي واخده الرجوله، انا تابع، انا واخد نساء. وبالتالي التبادل في الحالتين دول
هو اللي بيظبط الدنيا. اللي واخد صفه النساء اكتر طول حياته بقى هو اللي بيشك، سواء كان ذكر او انثى. اوكي، احنا هنكمل اكتر بهذه النقطه، بس معنا محمد، خلينا نستغله قبل ما يروح. مساء الخير يا محمد. الو يا محمد، سامعنا؟ معاك يا فندم، معاك. اتفضل دكتور محمد معك. سؤالك اتفضل. السلام عليكم يا دكتور. وعليكم السلام يا جميل. ازيك يا فندم؟ الله يسلمك. انا ملاحظ ان كل الاتصالات انقذنا يا محمد، عايزين جانب ذكوري كده. انا كلهم عليا يا محمد. لا ما تخافش ما تخافش. اخواتنا في الله، فقلت اتكلم انا. اتفضل. ايوه كده، احييك. الله يسلمك. نعلم. لا انا معاك ان شاء الله. ممكن بس توطي التلفزيون وتسمعنا؟ اسمعنا من التليفون يا محمد. حضرتك تعلم علم اليقين ان وليد الحب ينبع منه ساعات تشكك في امور معينه. كويس؟ كويس. منبع الحب يطلع منه ساعات وليس دائما، اللي هي تشكك او شك. الحب ولا التعلق والاشتياق واللهفه؟ معنا حضرتك؟ تمام. هسألك سؤال، الحب ولا التعلق؟ يعني انا هديك مثال، بتحب والدتك ولا لا؟ طبعا. عمرك شكيت فيها؟ لا. الحب ما يعملش شك ابدا، التعلق بيعمل شك. مش من ناحيه الوالدين. انا عارف، لا انا بتكلم على الوالدين، لان اللي احنا بنعمله مع الوالدين هو ده الحب، فمستحيل يعمل شك. لكن التعلق اللي مع شريك الحياه لو بقى تعلق، نزل من الحب شويه بقى تعلق، يبدا شك يطلع. وصلت؟ الحب يا دكتور ما فيهوش شك. التعلق الوجداني للزوجه. ايوه ده اللي اقصده، يبقى اسمه تعلق مش حب. ده ممكن يعمل شك، وايدك طبعا. سؤالك بقى؟ نعم. لا يعني انا بحب زوجتي. كويس. وعشرة 30 سنه. كويس. مخلص لها. حلو. تمام. رائع. الحمد لله، كل الصفات الحلوه قبل كل شيء رضا ربنا عز وجل شأنه معايا وكل حاجه، لكن لا يمنع ان يكون في صفات خاطئه حتى لو كانت بسيطه. تمام. دي بتضايق اي زوج، بس مش معنى كده ان انا اخد قرار او اخد موقف ان انا انسى او اخد السيئات كلها واشيل الايجابيات او اشيل السعاده. يعني افهم من كلامك ان حضرتك مش عايز تقول سؤال، انت بتضيف معلومه، صح كده؟ نعم. مش عاوز تسال سؤال، بتضيف معلومه، صح كده؟ لا انا بضيف، انا بالاخوات اللي اتصلوا هو بيقول تجربه نجاح يعني. حلو. ما انا بقول لك بتضيف معلومه ايجابيه. كويس، رائع، ما شاء الله عليكم. انا عشان كده في البدايه قلت انا هكون جنبك. هقول لك حاجه مهمه قوي بقى، تابعني على الفيسبوك ال3 شهور الجايين دول، عشان هعمل مفاجاه كده للازواج السعداء. ان شاء الله تضل سعيد يا محمد. ميرسي على الاتصال. طيب ناخد اتصال تاني معانا. وئام. الو. ازيك يا وئام؟ ايوه الحمد لله. اتفضلي يا حبيبتي، الدكتور معاك. دكتور احمد. استاذه وئام، يا اهلا بيكي. ازي حضرتك يا دكتور احمد؟ الحمد لله، اتفضلي. انا والله مشكلتي مع ابني عنده 3 سنوات ونص، بس حاسه ان هو بقى عدواني شويه، يعني بيضرب اخته، ممكن يضربنا، بيقول انا قوي، انا باتمان، انا كده. مشكلتي مع ابني بس. طيب خلاص، انا كده فهمت انت بتتفرجي على ايه في التلفزيون. هي مشكله ممكن تكون مشكله يعني بسيطه، بس انا بعاني منها كتير والله. طيب بصي، هقول لك حاجه. هو انا بس ارجو من الساده المشاهدين نخلي اسئلتنا في موضوع الحلقه، عشان ده موضوع كبير مش هينفع اخده في سؤال، لانه موضوع متعلق بالتربيه. لكن كده انا طبعا ما ينفعش بسرعه من مشكله اقدر اعرف هي ايه. انا هدي احتمال اللي شفته الان، ان هو بيتفرج على افلام فيها عنف كتير، وبالتالي بدا يجد نفسه القدوه بتاعه هو اللي بيغلب في الضرب، وبالتالي تابعي بس بيشوف ايه معايا. ده بس حته بسيطه كده، لكن بالله عليكي. ما انا عارف. ما انا بقول يعني عايز يعمل زيه بالظبط. ده بس خلي بالك عشان ما ينطش بقى ويطلع ما هو بس بالله عليكي يا وئام، واسمحوا لي اشد ودن كل ام، ما ينفعش تتعلمي تربي اولادك من برامج تلفزيونيه. اقري كتب، ادرسي، وكل اب كمان اقرا، المعلومات كبيره. ينفع اسوق عربيه برنامج تلفزيوني؟ ردوا عليا. هنا البرنامج التلفزيوني ادي حاجات سريعه، ادي حاجات بسرعه كده حتى خليك تفكر وتدور وراها. قياده الاسره بقى وتربيه ابن هيبقى كبير في الحياه اخطر من قياده طياره، مش هينفع بحلقه.
فبالله عليك يا وئام ابداي ادرسي كده، اقري، شوفي سنه كام دلوقتي، هتلاقي لكل مرحله سنيه في اي مكتبه في كتب للتعامل مع هذه الصفات. واقري في المراهق بعد كده يبقى عامل ازاي، عشان تبداي من بدري عامله حسابك فما تخليهاش تحصل. كل ام لو درست المراهقه فيها ايه مستحيل تتعب في المراهقه. اللي بيتعب في المراهقه لما كانش دارس، ومش كل شويه بقى نقعد نحل مشكله بمشكله. طيب دكتور، انا كنت عايزه اسالك سؤال. تفضلي. بالنسبه للشك، الشك للكبار بس ولا الاطفال كمان بتشك كمان عندها موضوع الشك ده؟ اول ما يبدا الانسان يتكون عنده الادراك المعرفي المعنوي، يعني اللي هو اللي بنسميه غير المجرد، يعني الادراك المعنوي، يعني مثلا الخير الشر دي حاجات معنويه. لما يبدا يدركها من سن 7 سنين، انا كنت هقول لك كمان ايه العمر، يعني يبتدي من 7 سنين يبتدي عنده موضوع الشك. في ناس من 6 بيبداوا، بس يعني خلينا نقول 7 المتوسط يعني، وفي ناس بيوصلوا ل 8، بس المتوسط 7. اول ما يبدا الادراك المعنوي عنده يبقى واعي، ساعتها ممكن يشك ويبدا لو الاب والام شكاكين او بيحققوا كتير. طب الشك ده عنده علاج؟ طبعا. اول حاجه لو موجه تجاه اشياء حياتيه لازم انسف المخاوف، لان وراء كل شك خوف. انا خايف يحصل كذا فانا عايز اطمن، فبشك لغايه ما دي تيجي تنسف لي الخوف ده. شايفه الدايره عامله ازاي؟ وبالتالي انا اعتبر السلبي ده حصل وخلاص. لو حصل ايه المشكله؟ عادي، انا هتاقلم، هعتبرها اختبار من ربي وهعيش معاه. مش هينفع اعيش، خلاص اوكي. ده لو حصل فعلا، لكن لو لسه ما حصلش خلاص انا لو حصل انا متقبل. ده لو مع الاشياء. طيب شك مع الاشخاص، انا مش دوري احكم اصلا. يمكن قلت الحلقه اللي فاتت، هو مش زوجك في الحقيقه، هو زميلي في الاختبار قدام ربنا. انا يمكن بقول لكل زوج وزوجه، تخيل نفسك كده مثال مجازي، يعني انت واقف قدام ربنا في الاخر. تعالى هنا، انت عملت لها كذا وكذا وكذا، اصل كانت بتعمل وتعمل، ما انا هحاسبها، انت مالك، انت بقى عملت كذا وكذا وكذا. ربنا هو اللي بيحاسب. تعالي انت عملتي كذا وكذا وكذا، اصل كان بيعمل لي، ما انا هحاسبه، انت عملتي ايه؟ هتتحاسب لوحدك، فمالكش دعوه بالاخر. انا ابص ايا كان هو بيعمل ايه، انا هتعامل معاه بالحسنى كده، عمري في حياتي ما يحصل لي مشكله. خلي بالكم، اللي بيبدا يشك من بدري هيجذب لحياته الشخص فيه كل اللي انت بتشك فيه. واللي بيتعامل مع ناس بحسن الظن وبحسن نيه معايا من غير مخاوف لن يجذب في حياته اي حد. المخاوف ممكن تتسبب بالخيانه وتتسبب بالمشاكل. مش بيقولوا اللي بيخاف عارفين يطلع له؟ بدي لكم خبر بقت اغنيه دلوقتي. لا مش سيء، هو سنه الحياه. بس قبل ما يخلص الوقت عندك، انا عايزه اشكرك جدا بجد. احنا كل مره بنتعلم منك حاجات حلوه جدا وما نعرفهاش. المره اللي فاتت في حاجات ما كناش نعرفها وعرفناها، والنهارده كمان موضوع الشك ده مفيد جدا. وتاني مره برجع بشكرك وكنت منوره. واكيد يا دكتور احنا محتاجينك في حلقات كتير، لان احنا بصراحه بقينا مدمرين نفسيا دلوقتي. بخير. ودكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه، شكرا كثير لك على حضورك معنا، وان شاء الله نشوفك بحلقات ثانيه. شكرا كثير لكم. مشاهدينا خلونا هلا نطلع فاصل ونرجع للشيف المغازي ونشوف شو حضر لنا اليوم.